السلام عليكم، وش حوالكم؟ نتمنى تكونوا لاباس. الحمد لله يا ربي انا في نعمه. اليوم جيتكم بوصفه القريوش. انا هذه الوصفة نعتمدها دايما. نستخدم كيلو فرينه شكاره. انا هنا كنت دايما نستعمل لابال، هي المخيره عندي للقريوش بعد، خاصة من نهار نحاوها شوية شوية. هنا نتوما زهوركم مع الفرينة. نستعملوا معاه 250 غرام زبدة، عظمه، vanille، ملح وزوز مغارف خل كما راكم تشوفوا، ونبل بالماء والماء زهر. هنا نجمعها مليح، ندخل الزبدة هي الاولى في الفرينة، كي تتبسس لي نحط الملح و la vanille والعظمة والخل ونجمع كلش مع بعضها. ما تكونش جارية ياسر باه من بعد ما تشيطكمش في الخدمة، وما تكونش يابسة خلاص. هاني بعد ما جمعتها معاكم العجينة نروح نغطيها papier cellophane، نخليها في الثلاجة عاد اقل ربع سوايع 5 باه نخدمها. كل ما راح تريح معاكم كل ما راح تعطيكم نتيجة احسن واحسن. كي تخدموها ثم شوية راح تتقطع لكم العجينة وما تساعدكمش في الخدمة. هذه هنا بعد ما ريحت العجينة تاعنا مليح، نجي نحللها بالحلال، نورقها بنشا، نحلها في الماشينه رقم 6. هي اللي تحب تورقها في الماشينه بعد تحل في رقم 3 ومن بعد تعاود في رقم 6. ديما ديروا مقياس اللي تخدموا به، ما تبقاوش تخدموا. هاي اللي هنا باه اللي تحب ما عندهاش ماشينه تقدر تحلها بيدها برك. هذا هو السمك والمقاس تاع الحبات القريوش باه يجيو الحبات تقريبا قد بعضاهم. ما تستعملوش كاك، نستعملوا ديما مقاس. تحبوا تخدموا بالمسطره، انا هنا باه ما نعطلش الوقت تاعي لاني نخدم les commandes للناس، دايرة ديما هذا المقاس نخدم عليه. هنا المقاس كل واحدة كيف تحب، كاين اللي تحب الحبة تاعها كبيرة، كاين اللي تحبها صغيرة. عندكم 16 ولا 18 على 9 سنتيمتر او 10 سنتيمتر، كل واحدة والحجم تاع الحبة اللي تحبها. voilà نجي نحط الجزء تاعي اللي قصيته، نخدم بالجراره. هنا ما حكمتليش la photo مليح، نطبقها تطبيقه الاولى، نعاود التطبيقه الثانية بنشاء اكيد يكون شوي في النص بعد تتورق لكم. voilà هاي قدامكم، نحكم الراس اللي من الفوق ندخلو ونخرج من هي الحواف تاعنا، نحكم نقصها بالجراره باه ما يجينيش خشينه وطيب لي، ونحطها في المقله. الزيت لازم يكون سخون، ماهوش هذاك اللي غليان خلابة الكعبة ما تحمارش وهي في النص تقعد خضرة، يكون سخون ومنقصه في النار خلاه باه طيب لي على اقل من مهلو طيب وتتورق très très bien. هنا راني قريب نكمل، خليت لكم علامة هذا الطرف نعت لكم فيه برك les commandes عليها. الدنيا راهي حاله خلاه بنشا. voilà هاي حبه خلاف. نخدمها مليح بالجراره. voilà نطبقها على 2، نزيد نطبقها على 2، ما تخليوش الخطوط هذوك مقفولين. هنا الناس اللي تخاف تتحللها من المستحسن تقفلها بالبيض ولا بلبيض العظام ولا بالماء. voilà هنا شوية كنت مزروبه برك، من المستحسن شفتوا ديك الحاشية اللي لميتها ديروها بالجراره تنحيوها. انا هنا كيما لميتش نحيتها بيدي برك، كيما قصيتهاش بالجراره باه ما تجيش خشينه. هاي لكم الكعبة تاعكم كيفاه تجي خفيفة خلاه. نحطوها تتقلى، قلنا النار تكون ماهيش ناقصه خلاه وماهيش قاويه. هنا الزيت تاعي déjà او دار شوي بنشا، لاني هنا تقريبا كملت الخدمة تاعي، الكيلو كامل تاع الفرينة. juste نعتلكم برك هنا كيفاه الزيت كيعود دار ياسر بنشا نحيوه وعاودوا ديروا زيت خلاف. هذو الحبات الاخرين اللي تحب طيبها حمر على هيك اكيد تزيد تخليها برك شوي، خاطر كاين اللي حبها حمر وكاين اللي لا. هنا تدخل تولي اذواق، تجي مورقه من داخل وتجي خفيفة خلاص. هاي لكم النتيجة، والسلام عليكم ورحمة الله.